السلام عليكم. هلا شفت فيديو لسيف السبيعي مدته 7 دقائق، عم يحكي وعم موجوع ومقهور من بشار الأسد حصرا بالاسم. هذا الكلام اللي صار لك 7 دقائق عم تسمع عم تحكي، نحن مو كنا عم نحكي. أخوك رحمة الله عليه، رحمة الله عليه، رحمة الله عليه، أخوك عامير ما كان عم يحكي لك. ملايين من السوريين حكوا أول ما أنت كان يهاجمنا أنت وهالحباشات اللي معك. بعد شو؟ أن تأتي متأخرا خيرا من أن لا تأتي. والتاريخ سجل أسماءكم، والتاريخ سجل لك نيالك يا ابن الثورة والله العظيم. هلأ أنا سمعت مقطعك، لك شيء بيطير العقل، شيء بيطير العقل. هذا الكلام نحن كنا عم نقوله. بشار الأسد ما مر على التاريخ أندل منه. هذا بشار الأسد ما خرج يقود 4 جاجات و3 صيصان ملونة، ملونة. ها رحتوا ساويتوها سوريا الأسد، رحتوا قلتوا الأسد أو لا أحد، رحتوا قلتوا بيسقط ربك ولا بيسقط بشار الأسد. رحت أنت أول ما تبريت تبريت من أقرب الناس إلك اللي هو أخوك. كرمال مين؟ كرمال طلع أبرقبة طويلة بليلة ما فيها ضوء قمر هرب. والله والله مو أنت عم تقول ما بتسامحوا بشار الأسد، والله نحن ما بنسامحكم والله، لكن نحن اللي صاير فينا إنه البلد أهم منك، أهم منك البلد، وأهم من هالثلاث أرباع المنافقين، ثلاث أرباع الناس اللي هاجمونا. لك حرمتونا شوفة أهالينا، حرمتونا بلادنا، لك هجرتونا، لك قلعتونا من شرشنا، من شرشنا، ها بمساعدتكم انتو السبب. لك أمي 13 سنة ما شفتها، أمي ما بتعرف أولادي، أنا ما بعرف أولاد أختي، أنا ما بعرف أولاد أخي، أخي ما بيعرف أولادي. لك هذا الأمر، هذا الأمر كله نحن فاتورة دفعناها من ورا مين؟ من وراك ومن وراء أشكالك. لك فرق كبير. شوف التاريخ سجل والله، وبرجع بقول لك أن تأتي متأخرا خيرا من أن لا تأتي، ويا ريتك ما أتيت، يا ريتك ضليتك ساكت، يا ريتك ضليتك ساكت. والناس اللي مثل حكايتك أنا برأيي تسكت خلاص. سنة الكون نصر وهزيمة، ربي يسر، من تم ساكت. لا سمح الله لو كسرت الثورة فمن تمسك، نحن بنطمر حالنا بالهواء وخلص ما عاد نحكي. على كل حال إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله يوصل كلامك لبشار الأسد، كلامك وكلام اللي مثل حكايتك، لأنه حتى هو أكل صدمة منكم. يعني الشاطر اللي كان يمسح له جوخ، والشاطر اللي كان يحط صورته غلاف شخصي، والشاطر اللي كان يلقلق له على القصر، هلا عم يقول اخرب بيتكم. مثل لما ابليس يوم رحنا على الحج عم نضربه بالحجر، عم نرجمه، قام قال مو عيب يا اب ماهر، بشار الاسد عندكم جاي ترجمنا، وهلا هيك بشار الاسد عم يقول مو عيب لك استنبارك انتم على صفرتي. على كل حال القادم احلى لسوريا ان شاء الله، وافضل واجمل، وكسرت اصنام حافظ اسد، وانكسرت الحيطان الى اذان، وسقطت سوريا الاسد، وعاشت سوريا الثوره. واللي قال يسقط ربك ولا بيسقط بشار الاسد سقط وصار مصيره انت بتعرف وين. ما حسنت ما احكي الله وكيلك، مو الله وكيلك، الله وكيلكم يا الناس الطيبه.